ايه؟ عم قلها انه اذا وصلت لها رح تذبحها، شو هيك كنت عم تحكي لي شي 3 ساعات، اطلعي من حياتي. لا لا تضربني بالفتري خلاص. خلاص خلص هو مو لاقي ضرب ابدا الولد، خلصنا ما حدا يعني انا خلص بقى. طيب يلا خشوا جوه ناموا، ولو خرجتوا يبقى تشوفوا. يلا وهي قاعدة جربي عدوا. Sorry sorry، شو بقى؟ بدي اروح راح اكل. مش جوعانة؟ أنا جوعانة، بدي أروح آكل. أنا ما تعشيت. نروح ناكل. قد إذنك. والله وجعتني كثير يا محمود، والله كثير. خلص عم لك هيك. إيجي. وهو بكرة نقول كانت ذكرى عشنا لنا يومين. تدري أنا ليش زعلت عليك؟ ليش زعلت عليك؟ لأنه مريت قلت لك شكري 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 شكري، أنت ولا كأنه ولا كأنه. امتى؟ كنت واقف تبعت message يمكن لل control. مش فاكر. امبلا. والله مش فاكر. امبلا. ماشي بالك بس انا مش فاكر. امبلا. فكريني وهقول لك. بعدين قلت لي اه، بعدين ما بعرف مين كلمك ولفيت وجهك وطنشتني. مش طنشتك اكيد نسيت. امبلا امبلا لا. خلص شكلي عايزة افوت. Please، تعبت من الضرب والله، خلص ما راح اضربك، okay؟ توبة خلص، ها. دي واحدة. واحدة. توبة. بالمخدة؟ هي اديتها اثنين. Okay، بالمخدة، okay. يا ناس قولوا له بطل هزار ليه في البرندة.